ما كرهناش كون رجعنا لور 21 عام، ما يكون لا مرا لا ولاد، ونبقى هاني وندير اللي بغيت ونكون مرتاح مع مخي. بابا، بابا. اه، يعطي البوكلوبه، مال البوك جيتي في هاد الساعه؟ مالك؟ ما تخليو بنادم يخمم، ما تخليو بنادم يرتاح. اش بغيتي؟ اش بغيتي؟ مالي انا اش غنبغيك؟ راه موحى قال لي سير قول لبابا كيجي يخلصني في رزقي، ولا راه غادي نمشي ندعيه. عيقتي عليه حتى. اه، موحى قال لك غيدعيني؟ اه، قال لك غادي يمشي يدعيك، ولا ما بغيتيش تعطيه رزقو عندك 3 ايام. هادي هي المهلة اللي قال لي، ومن راه ديك 3 ايام عكيكيشه. اه، كيفاش عكيكيشه؟ عكيكيشه هي التصغير ديال عكاشه. غتمشي تعطي السيد رزقو ولا شغلك هذاك. آه، ناري عليها، ويلا ويلا، كنت كنمشي للحبس. عليها عليها، ويلا ويلا ويلا. صراحة بابا بقيتي فيا، ولكن انت اللي درتيها بيدك. علاش كضحك؟ اه، ورا نسيت. اللهم نمشيو للحبس، احسن حاجه غناكلو فابور وغادي نخرجوا للساحل، يضربنا البرد وما كاينش اللي يجي برزطك. كاين لا خنوشه لا خنينيش لا سيدي بوسكري، وهاني مع مخي. شتي شحال زين الحبس؟ ايه، بصراحة ما عندك الصح، هي في الماكلة غتاكل فابور، ولكن نسيتي القوب والحكة والجمال وسراق الزيت والفيران والخناز، هادو كاع ما درتيهم في بالك، ياك؟ اه، هادشي كلشي كاين. اه، كاع ما كملت لك، ونسيتي اللي غيخليو دار بوك في الحبس، وغادي تلقى كتار من خريبيقه تما، خريبيقات هما لداخل في الحبس. واحد مع الدخول يقول لك: اجي انت هذاك ال moustache، اش كدير هنا وعلاش جيتي؟ اشنو غادي تقول ليه؟ انا جيت ما خلصتش مول الحانوت. الشوهه وما نبغيهاش لك. إيه، بصراحة عندك صح، مشوه كاع داز داخل على شي حاجة وانا غادي داخل ما مخلصش موحى في رزقو. شوها شوها بصراحة. اه، وغيقول لك مني نتايا جاي داخل على واحد ما مخلصوش، هاك هاد ال garçon سير صبنو وزيدو كتقيشرات هادو، سير جفف لينا قدام الباب، ولا كانت عندك شي حاجة ولا كدا ولا كدا راها تليفون وخا ممنوع تما. المهم اللي عندك في جيبك غياخذوه لك. ايوا مني تخرج عاود لينا. اه، مني نخرج؟ لا لا لا، انا نمشي دابا، نمشي ندبر، نمشي نخلص موحى اخويا. ما قاد على عكيكيشه، ما قادرش على الحبس انا. واش انا قد الحبس؟ اخويا موحى الزين، انا جاي. موحى موحى، تسنى تسنى، انا جاي. قال لك غادي يمشي يدبر ويعطي لموحى، وراه غادي يمشي على صندوق وجبد الفلوس فقرا من الاخر. يا ربي يمشي للحبس، يا ربي يا ربي يا ربي. شكون هو اللي غيمشي للحبس؟ انت اللي غتمشي للحبس. ايوا اجي لبوك نوريك. انا كتقولي شدي عليا باش تمشي للحبس. ماما. زيد لبوك عكاشه لك، غنمشي لها انا، ما غنمشيش لها على قبل موحى، غنمشي لها على قبلك انت.